اهلا وسهلا يا جميع. نحن هون بمزرعة Shepherd Such Farm. بدي فرجيكم مزرعة هون. انا واحد امشي بس بحكي شوية عربي الحمد لله، وكل يوم بحكي مع واحد سوري اللي شغال هنا. ففي عنا معزات كثير، عنا خرفان، في كمان عجول هناك. يعني اي شيء بدكم اياه تعالوا جيبوا، بيكون لحمة طازة، لحمة زاكية، يعني على راحتك. واذا بدكم كل شيء هون، يعني اذا بدك تذبح بايدك، يعني عندنا سكاكين حامية هناك، يعني بدك تذبح انت عادي، يعني على راحتك. فاهلا وسهلا. اهلين. طيب فرجينا شو الانواع الغنم اللي عندك. هاي انواع، هذا هدول كبار شوي بالعمر، يعني مش كثير، اقل من سنه. بس مثلا اغلب الافارقه بياخذوا من هدول، هذا ممكن 8 9 شهور. في عندنا كمان هاي نفس النوع. في عندنا عجول هون، هدول اغلبهم ممكن من 400 500 pound. لحمته كثير حلوه، يعني هاي لحمه، هاي ال Angus احسن نوع. في عندنا المعزات، هدول اخواني خرفان حلوه، مرات عندنا احلى من هدول صغار صح؟ هدول صغار كويسه، يعني هذا ممتاز. okay، الواحد بيجي بيختار الخروف بالضبط وبيذبحه بايده. ايوه وممكن بالزبط. انتم تساعدوه بسلخه وهيك بالزبط. صح؟ نحن بنسلخ ونقطع على راحتك، يعني زي ما بدك، بدك يعني تقطيع للمنسف يعني زي ما بدك. حلو حلو. هدول كويسه بس ضعف شوي. عندنا عادة في احلى من هدول. هدول معزات حلوه كثير، هاي ال show goats بنسميهم show goats. فاذا عندك اصحاب من الهند والباكستانيين والبنغلاديشيين كثير بيحبوا هدول. حلو. وعندك كمان في كمان يعني خرفان هناك، يعني عندنا ممكن اكثر من 1000 راس، 1000 يعني